ما شاء الله. بس يعني أسامة غير مليكة، يعني أسامة طيب جدا، مليكة دي بقى يعني ما شاء الله انت عليها. انت قلت لي أسامة ده صاحبك وصديقك، ده روحي. عنده كام سنة أسامة؟ أسامة إن شاء الله يتم 6 سنين يوم الجمعة الجاية إن شاء الله. وده صاحبك؟ صاحبي جدا. إزاي بقى صاحبك يعني؟ الله أكبر، ربنا يحفظه. عندنا صورته يا أحمد، يا ريت نحطها والله لو ممكن نحط صورة حبيبي. ذكي وطيب فطن ودؤوب ومسؤول. ده أسامة؟ مسؤول. ما شاء الله. مسؤول، هو بص معايا في العربيه، تلاقيه معايا في البيت، هو اللي بيقول يخش صحيني من النوم يقعد معايا. ده صاحبك الوحيد؟ والله ده صاحبي الوحيد. مفهوم الصداقه ايه بين الجد وحفيده؟ هو في البراءه ما شاء الله، في البراءه، يعني هو بريء وما شاء الله عليه جريء. بص مين جه يا حبيبي. احلى حاجه في الدنيا، احلى حاجه في الدنيا يا حبيبي. يا حبيبي فرحان قوي بيك. سلم على عمه الاول. سلم على عمه. سلام على عمه وبوسه. جبناك من البيت. سلام على امك. من غير ما نقول لجده. انا قلت لازم اعمل لك مفاجاه الحقيقه، فجبنا اسامه. ده اسامه يا دكتور، يعني قلنا نفرحك شويه وسط حاله الحزن الشديده اللي انت فيها دي. لا ده اسامه يا دكتور، ده بقى ده احلى فرحه والله يا دكتور. ايه يا حبيبي؟ احكي لي يا اسامه اخبار جده صاحبك. هو جده صاحبك فعلا؟ طب ايه بقى، ايه بتعملوا ايه مع بعض؟ بنهزر وبنلعب. تلعبوا ايه؟ بلعب كوره وبتدرب. وايه تاني؟ مين بيروح معاك النادي الاهلي؟ انت بتلعب في الاهلي؟ ايه ده ما شاء الله، تطلع لعيب عظيم بقى. تحب النادي الاهلي ولا لا؟ بحب. يعني انت اهلاوي؟ صح كده؟ قول لي اكتر حاجه بتحبها في جده ايه؟ بيعمل لك ايه؟ عشان طيب، ما بيزعلش حد وبيحب الناس كلها. طب هتغني له ايه بقى يا سيدي بقى اسامه؟ نغني ايه الاغنيه بتاعتنا اللي هي ايه بقى؟ اللي هي انهي؟ لا مش عايزين نغني، عايز اغني الاغنيه اللي بغنيها لك. ايه هي؟ عارفها؟ لا، الاغنيه اللي غنيتها لك في عيد ميلادك وسجلتها لك كمان. ها جاهز؟ وانت قاعد مكانك كده ادوا لهم مايك. يا جدو مش عارفها انا فيها. طب مش حافظها. طب بص، غني الانكل عمرو، غني له الاغنيه بتاعت اللي غنيتها لطنط هاجر في فرحها. الهجوره. قلب ابوك. يلا بينا يلا بينا. وانت قاعد مكانك كده، يلا وانت قاعد، يلا اديله المايك جنبك. يلا. المايك جنبك. يلا خد المايك اهو. يلا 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 غنوا مع بعض انتوا الاثنين. يعني غيب كلامي وتسافر يا حبيبتي، بس اني اليوم ده يوم الهنا، وماما وانا واقفين في عينينا دمع الفرح من زفة احجبني بنتي وعريسها القمر وحبايبنا عالصفين. هاي قلب ابوكي، عين اخوكي، عقلي كل اللي يحبوكي، حب بابا قلب ماما، رايحة بيتك بالسلام. جدي ناني للجوالي ست البنات، هي دي اللي جت في اللفلات، لسه بقت عروس. الاحساس الحلو ده دي اميرة يا هناني، هو ده. لا الاخرانية دي عشان ترجمة. يا حبيبي يا اسامه، دي انا كنت عامل غنوه لبنتي في فرحها فعجبته قوي. انا سعيد بحياتك الانسانيه، يعني انت عارف انت عامل كل لحظه في حياتك فيها الم بتغني لها وفيها فرح برضو بتغني لها. يعني انت مأرخ حياتك كلها مع نفسك بالاغاني. مأرشفها. مأرشفها. طب انت هتغني له ايه؟ لاسامه؟ انت غنيت كمان للنادي الاهلي وهو بيلعب في الاهلي، فايه غني بقى للاهلي يا سيدي، يلا. غني الاهلي؟ ماشي. صنع التاريخ مش بالكلام ولا بالسهوله، والمجد يجي من بطوله ورا بطوله.
ومعك يا أهلي راسي عالية تملي فوق فوق الجميع يا أهلي واللعب برجولك. صوت الفانيلا الحمرا بيهز الحجر والأهلي دايما بمن حاضر. أهم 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 الشياطين الحم والتالتة شمال بتهز جبال وتجيد الدنيا هان. أهم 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 الشياطين الحم أهم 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 الشياطين. هو معايا في كل لحظات حياتي كل حاجة. هو معايا صح ولا لأ؟ مش احنا مع بعض في كل حاجة ولا ايه؟ بص يا دكتور اسمع حضرتك حاجة كمان من أسامة. يا أسامة انت مين اكتر حد صاحبك؟ قول انت مين؟ جد. مين اللي بيصحيني من النوم؟ انا. ومين اللي بيجيب لي الاكل افطر؟ انا. ومين اللي بيلبسني الهدوم وانا رايح الشغل؟ انا. مين اصلا اللي بيختار لي الهدوم؟ انا. ومين بيسمع كلامك في كل حاجة؟ انا. لا انا اللي بسمع بقى.